السلام عليكم. اش غنقول لكم، انا موالف كنجي لهاد البلاصة وكنوقف في ال rond-point ديال la ville verte وكنشوف هذوك القبات وداك الشيء كيعجبني، تنقول الله اش غنخلي للبلاد. اليوم وقفت تبان لي العجاجه طالعه، وفعلا عرفت اش غنخلي للبلاد، غتبقى غير العجاجه. donc انا داك الشيء اللي غنقول قلتو ذاك النهار، حاولوا تخليو les mêmes vidéos الله يخليكم اللي قلت ذاك النهار، شريطة حيدوا منهم الاستعطاف. ما بقيت غنطلب حتى واحد وما كنطلب حتى واحد. هادشي اليوم كنشوفوه عنده دليل واحد، هو ان شاب مغربي ولا ورا les palissades في محالي، وليت غريب مني من اللي دايز. جيت ندخل قال لك لا ما تدخلش، interdit. donc انا اليوم واقف ورا les palissades كنشوف رزقي كيطيح وما عنديش ندير. ولكن هادشي اليوم هما بغاو يهبطوا الهدف الاسمى، هو يهبطوا الشخصية ديالي، يوركوا على الشخصية ديالي ويضروني من الداخل، وهذا يستحيل. واخا ما عرفاش يطرا. الحمد لله حنا رجال ومغاربه وحرار، ماشي يطيحوا غير هادشي. واحد السؤال اللي كنشوفو كيتعاود بزاف في واش هو السؤال اللي بغيت نقول لك؟ كيفاش هاد البرود؟ واش هو ديال البرود اللي عندك؟ هو ماشي البرود، هو القضاء بالقدر. حنا عندنا كاين قلت لك الرضا بالقدر، وعرفت ان هاد السلطة وهاد الشيء هذا ما عندهم حتى قرار، ما كيعرفوش ياخذوا قرارات صائبة. اليوم جايبين جوج ديال الجرافات، انت كتشوفي deux poclains، وحده راه خسرات. ونقول لكم اللي دا شي عطاء الارض، شي مشروع اللي كان مخصص شي حاجة، راه ما غنتفارقوش معاه وغنرجعوا للماضي كامل نتحاسبوا مع الناس باش تكونوا واضحين. خصو الرضا، ومن الاحسن الرضا قبل ما نوصلوا معاه، لان نوصل لخزيت. ياك السي العليم. خصو الرضا، ومن الاحسن الرضا قبل ما نوصلوا معاه، لان نوصل لخزيت. انت في النار.